كلنا ملاحظين لما بنشحن الموبايلات بتاعتنا، الموبايل أول ما بيلاقي البطارية وصلت في الشحن لنسبة 100% بيفصل عنها الشحن، ولو قلت عن 100% بيرجع يشحن تاني لحد لما توصل ل100%. الموبايل هو اللي بياخد القرار في الموضوع ده. وتخيل لو جزئية ان الموبايل ما ياخدش القرار ده، ان البطارية لما تشحن على الاخر يفصل عنها الشحن، كان ممكن ايه اللي يحصل؟ البطارية عمرها هيقصر جدا، ومع اتصالها بالكهرباء على طول تسخن جدا وممكن تنفجر. كل المشاكل دي اختفت بسبب ان الموبايل، ازاي الموبايل بيقدر ياخد القرار ان هو يفصل الباور عن البطارية. اي لغة برمجة بتلاقي فيها جمل شرطية، هو عنده جملة شرطية لما بتبدأ تشحن كل شوية بيسأل هو الشحن وصل ل100%؟ لو كان نعم يفصل الباور عن البطارية، الشاحن يعني. طب ولو لسه، معناها بقى 50%، 10%، 70%، ما وصلتش ل100%، استمر في الشحن، وهكذا. أول ما توصل ل100% يقف. احنا هنتكلم النهاردة في الجمل الشرطية، بعد ما عرفنا ازاي من خلال الجمل الشرطية اقدر ان انا اخد قرار، وقرارات مفيدة جدا. زي ما بنشوف الموبايل نايم ومكبر دماغه ومش قلقان على البطارية، لان هو عامل جملة شرطية كل شوية بتسأل. اول ما توصل ل100% بيوقف الشحن. طيب احنا عايزين نكتب حاجة زي كده في بايثون، بتكون بالشكل ده. هنا بسأل هل الشحن وصل ل100%؟ بدل كلمة هل احنا بنستخدم if. الشحن وصل يعني بيساوي، طب ده 2 يساوي، ايوه. لما باجي بقارن مع قيم بستخدم 2 يساوي. احنا استخدمنا حتى الآن يساوي ان انا بخزن قيمة في متغير، انما لما اجي اقارن ما بين قيمتين بستخدم 2 يساوي في بايثون علشان الدنيا تبقى واضحة قوي. لما تشوف العلامتين دول تعرف ان دي مقارنة، لما تشوف علامة واحدة يساوي تعرف ان انت بتخزن قيمة في variable. تمام؟ فكلمة هل مكانها if. الشحن دي هتبقى قيمة بتساوي 100%. إذا كان نعم بينفذ الأكواد اللي تحتها على طول، ما كانش بنكتب حاجة اسمها else، واللي بعد else هو اللي بيتنفذ. جملة if بتتكتب بالشكل ده. بعد ما بخلص الشرط بعمل كولوم، نقطتين فوق بعض. بايثون بيفهم ان اللي جاي بقى هيتنفذ لو الشرط اتحقق. وفي بايثون مفيش حاجة بكتبها ان انا خلصت جملة اف. بايثون بيعرف ازاي ان جملة اف خلصت. دايما بعد اف وإلس الاوامر بتتكتب داخلة لجوه شوية، في مسافة على الحرف. طول ما في مسافة اول السطر بايثون بيعرف ان الاوامر اللي هنا دي هتتنفذ لو الشرط ده اتحقق، وتنزل تحت إلس. بيفهم ان الاوامر اللي داخله لجوه شويه بتتنفذ لو الشرط ما اتحققش. لما تيجي تكتب اوامر بعد كده وابتديتها من اول السطر بيفهم كده ان انت طلعت بره جمله اف. خلينا نكتب الجمله دي ببساطه. اطلب من اليوزر رقم يتخزن في فاريبل اسمه كده، واشوف الرقم ده بيساوي 100 ولا لا. لو كان بيساوي 100 اوقف الشحن، لا استمر في الشحن. خلينا نكتب الكود على باي شارب. اول حاجة عايز اسأل اليوزر عن نسبة شحن البطارية واخزنها في فاريبل هنسميه بلاش كابيتال باتري بيساوي بايت شارب محرر اكواد بايثون قوي. لاني كتبت فاريبل اسمه باتري فهو خمن كده ان انا هخزن فيه ارقام ليها علاقة بمؤشر مليان البطارية،
فراح مكمل منه لنفسه كده، قال لك تحب ان انت تستخدم الصيغة اللي انا افترضتها، ان انت هتدخل بيانات وهحولها لك انتيجر؟ لو موافق على الاقتراح بتاعي دوس تاب. دوست تاب. هكتب هنا بس يا دوب الجملة، خليها بالعربي. ادخل نسبة شحن البطارية. بعد كده عايز اشوف نسبة الشحن بتساوي 100 ولا لأ، فهستخدم if. انت واخد بالك برضو بيساعدني ازاي؟ لو موافق على كده دوس تاب. انا بس ايه يعني الباتري دي هو عارف ان هو هيجيب الفاريبل اللي فوق، عايزها تبقى كده. ولازم if انهيها بالكولوم ده علشان يعرف ان اللي جاي هيتنفذ لو الشرط اتحقق. خد بالك لما ادوس انتر ما جابش من اول السطر، دخل لجوه تاب كده او مسافة، معناها ان الاوامر دي تبع جملة if او تبع كتلة if. طيب هقول له برنت، هي كده 100% شحن، اوقف الشحن. عايز اكتب هنا else، ادي else print استمر في الشحن. بس كده. تعالوا نجرب. شغل الكود. بيقول لي ادخل نسبة الشحن، لو قلت له 50 بيقول لي استمر في الشحن. طيب لو قلت له 100 اوقف الشحن. دي جملة اف ببساطة. هفترض ان حضرتك اشتغلت في ملاهي على شباك تذاكر، وفي لعب بيبقى ليها شروط خاصة زي قطر الموت. اقل طول يركب اللعبة دي يكون مثلا 120 سنتي، علشان خاطر الدراع الامان يقدر ان هو يمسكه كويس. لو هو اقصر من 120 سنتي دراع الامان مش هيمسك عليه كويس، وساعتها ممكن تبقى مشكلة، يقع من اللعبة. فعايزين اي حد يجي يركب قطار الرعب نشوف الطول بتاعه قد ايه. لو هو اكبر من 120 نقطع تيكت، اقصر من كده ما نقطعلوش تيكت، لانه خطر ان هو يركب اللعبة دي. ازاي؟ زي ما استخدمنا جملة اف في المثال اللي فات. الطول بتاعك كام؟ هل هو اكبر من 120؟ لو لا ما يركبش القطار. نعم اكبر من 120 سنتي اركب، الدراع هيبقى ماسك عليك كويس. عايزين نكتب الكود ده مع بعض، احنا بنكرره لأهمية جملة if. خلينا ناخد الطول من اليوزر. انا عملت variable، افترض كده ان انا زي ما هجيب الهايت اللي هو الطول هجيب العرض. خلينا نوافق عليها، وانا مش محتاج الويدث، بس هو ساعدني في كتابة السطر الاولاني. ادخل الطول بالسنتي. تمام. عايز بقى اشوف الطول ده. if height اكبر من 120 print يمكنك ركوب القطار. ارجع لورا عشان ادخل في else. بص انا بكتب عربي فهو خمن. انت عايز else اهي. print برضو جابها. لا يمكنك او غير مسموح بركوب القطار. بس كده. شغل. دخلت 75
غير مسموح بركوب القطار. 121 يمكنك ركوب القطار. أنا هنا قلت له أكبر من 120، يعني لو 120 ما ينفعش، عايز تخليها أكبر من 120 أو يساوي بتتكتب كده أكبر من أو يساوي. ساعتها لو كتبت 120 يقبل تمام. معاملات المقارنات بالشكل ده، دي علامة أكبر من، علامة أصغر من، أكبر من أو يساوي، أصغر من أو يساوي، يساوي للمقارنات، لا يساوي بتبقى بالشكل ده عشان ما تتلخبطش. الحاجات اللي فيها يساوي، يساوي دايما تبقى آخر حاجة، يعني ما تكتبش يساوي وبعدين أكبر من، لا يساوي تبقى في الآخر خالص. وهنستخدم المقارنات دي كتير في الأكواد اللي جاية. الفرق بين يساوي إن أنا بسند قيمة أو بخزن قيمة في variable. 2 يساوي ده بقارن ما بين قيمتين.